نقول عسلامة على سليمة مراد مرحبا. عسلامة. شنو أحوالك سليمة؟ سافا. دونك سليمة جابت لنا une marque de chemise. سليمة تعرفوا عليك أنا نعرفك. أنا نعرفك سليمة مانكان. وي قبل ما تولي كرياتريس. اكزاكتومون. قبل المانكان زاد كنت هكا في لي سبوت ولي سينما وفازت هكا حاجة. احكي لك كيفاش بديت حكيتك يلا. باهي. Alors, à l'âge de 5 ans, بديت genre des spots, des cinémas شوية هكا تيلي وكل. وديجا صالح بركة اللي هو ديجا مش مليون محظية malheureusement. هو كل كوستيوم في لي سينما وكل شيء معروف معناتها. ويعرفني من أنا صغيرة. دونك حب قال علاش لي باش نعمل فورماسيون تاع المانكينة علاش ما تجيش معايا. دونك عملت أول ديفيلي هو اسمه معناتها الناس الكل يبداو بيه معناتها. ومن بعد تحية لصالح بركة بيان سور اللي لي مانكام تاع تونس الكل بريسك تعديو على دي الكل مش بريسك فوالا كيلكوزان هكا كيلكوزان هكا فلتو يعني انا توا كي بدا فما ان ديفيلي جو ريكوني لي مانكام تاع صالح عندهم اون ديمارش بالحق سواء بنات ولا اولاد عندهم اون ديمارش سبيسيال يعني انا نعرفهم نقول هذه بنت صالح هذا ولد صالح هذه لا فما اون توش صالح بركة الحقيقة برافو pour tout ce qu'il a accompli يعني juste parenthèse لصالح نلقاو غدا بيان سور في الماك دو ويكاند لا دونك راني في اسمود وقال لي راني باش نعمل فورماسيون كل شيء علاش ليه ما تجيش كي انت انتريسي وكل دونك بديت مع صالح بعد ما عملت فورماسيون وليت الفاشن ويك او الفاشن ويك عملته en 2012 donc وليت مانكان بروفيسيونيل وليت في دي فيلم مانكان اي موديل bien sûr pour certaines marques exactement pour certaines marques بعد toutes les marques ولا les stylistes ولا كل شيء d'ailleurs tu collaboré معايا انا في الديفيلي نتاع باردو معانا غوزي الديفيلي نتاع متحف باردو اللي قداش عامين توا جو بونس نقف معايا 3 سنين 2019 اخر سيزون سيتي اللي قبل الكوفيد فيو الظروف بيان سور لكن لنا عوده ان شاء الله ان شاء الله يا ربي يا ربي ديك الدنيا تتحسن ان شاء الله يا ربي نرجعوا لي زيفينمون تاعنا ولي زيكسبو تاعنا والدنيا تاعنا bien sûr de tout cœur avec les créateurs les artisans راني والله de tout cœur avec vous je travaille sur un projet نقولكم عليه bientôt bien sûr مع IFM ديك الدنيا تريض شويه دونك من غاديكا عملول قبلنا وريتني دي بروتوتيب قلت لي خاله راني نحب نعمل دي شميس وتوري فيا ناخذ في رايك مش نعمل قلت لك ديك تحضر هي وقت هذيك حاضره اي وقت وريتني تصور قلت لك ديك معناتها انا حضرتها من قبل من سيف عملوا فوالا وحبيت نعمل شوتينغ وديفيلي وكل شيء حبيت نعملهم الكل معناتها مي الكورونا ما خلتنيش دونك قاعد وعرفت قلت لك ديك يصير دونك قل لي يا اخي الجمعه الاخرى دونك جو تي في ديفيلي اكزاكتومون مش انت مي لا مارك نتاعك ما جيتي با فينالمون خرجت لا مارك دونك قلت فينالمون الا في ما شفت لي شوميز ريت اسمك قلت فينالمون هيا خلينا نجيبوها تحكي على لي شوميز وجوستومون خلينا نبداو نحكيو على السواري دونك احكي لي الوغ هذه مزيانة عجبتك؟ عجبك وش ما عليه مادام استدعيتك سكو جو فاليدي حلوة هذه عجبتك اي ما ناخذ في رايك اللي عجبتني افيك دي بوتون سمايل هاكم اصفر والفوقاني ابيض دونك اوصفي لي سليمة الوغ شوميز تيشو بوبلين المعروف معناتها تاع لي شوميز معناتها Donc حبيت en fait crop top exactement فيها المانش هكا فازة المانش الفازة كيفاش هي مانش يعني كاملة اما فيها اون فونت فوالا exactement فوالا avec الكول officier voilà وكا سامبل معناتها سامبل en blanc les boutons smiley انا en fait لعبت على لي بوتون على الكول زيدا ما كل وحده وكيفاش تتلبس فاسيلمون مي لازم يكون بدن كيف بدنك كما هيك تحكي وقت تقول انت حاجه ولي غزي اي محليها شفت بكري شويه بون حتى انا نعرفها من لي ديفيلي الكلنا فرد ميليو دونك عجبني على خاطر سي ان ستيل ان بو ديفيرون فوالا انا ذيك علاش حبيت معناتها يزينا من لي شوميز اللي ندخل البوتيك تلقى
نفس الحكايه معناتها بوتون كل حاجه تلقاها في 150 200 وفيها حتى شيء معناتها سواء في البنات سواء في الاولاد معناتها دوك انا حبيت نعمل حاجه جديده معناتها شوميز هكا حاجه جوغ تلعب عليها لي بوتون الكول فريد معناتها فوالا اكزاكتومون. يعني اخترتي شوميز؟ الشوميز خاطر سواري كهو علاش سواري؟ شوميز خاطر وين نمشيو نلقاو لي شوميز سواء تمشي تخدم سواء تمشي اسهل حاجه معناتها فهمت ومزيانه ومفخمه الناس ما يحبوش كيما انا كيف ما انا كيف ما انا دونك هذيك اللي هذيك الكل كلودين اكزاكتومون يتنحى ويتحط كيما نتاع قبل المكتب هذوكم دونك فوالا استنى فوالا الكل كلودين voilà يتسكر exactement voilà avec محلي الفازة ruban bleu et bleu ciel والشميز نتاعها هاهي avec des boutons زيداكا مزينين معناتها كيما لي روبون اللي في الكول واليدين يتنحاو بالتكتكه فوالا وتنحيها très bien معناتها تحسها كلها مركبه très original vraiment فما une recherche محليها et c'est très moderne خاطر هذوما c'est l'esprit نشوفوهم توا في لي ديفيلي نتاع لي غران كرياتور ولينا نمشيو لحاجه ياسر مش نقول فيتوريست مي ياسر سامبل و فاسيل ا بورتي و ان ميم فيه اون توش ديفيرونت معناتها مش صوريه عاديه تحسها كي تلبسها تحس روحك حاجه اوريجينال حاجه مزيانه حاجه محليها والحاجه المزيانه اللي عجبتني اللي هي خامه فما تخميم نتاع هذيك تتنحى تلبسها تلبسها ستيل واحد في دو توني اكزاكتومون اون بليس حتى الكل معناتها والكل تنجم تحطو كيما تنجم تنحي فوالا تنجم تلبسها 3 مرات صحيح معناتها اللي ياخذ هكا اكزاكتومون تلبسها 3 مرات و3 مرات ديفيرامون يعطيك الصحة. سليمة الوغ هذه سامونش لارغونزا هكا في الكتف بالارغونزا شوية فوالا كروب توب شيرة والباقي طويلة في الشيرة سيمتريك نص كروب توب ونص كامل وذي راهي صالح قال لي عليه خاطر الحوايج وريتهم صالح بيان سور اذا كان صالحوني يقول لك جو مون فو جو مون فو لي اون فيت اش قلت له نخلي البارتي طويله من دودو زيدا قال لي قصها الكل وخلي البارتي هذيك الفقراء ملتها ارتيست زيد صالح زادوش على لوي زاد تحس خاطر صالح يخدم شويه هذوما معناتها كي نشوف انا الكوليكسيون عنده كلكو سورتو لو كول اوفيسيي نحسوا صالح ما يحبوا برشا والله انا حبيت نمشي خاطر زينه من الكل النورمال كول شوميزي دونك هذا سي الموديل صالح برك نسميوه دونك اللي فما زاد موديل اخر اسمه صالح دونك اللي يعجبوا الموديل هذا كي يكلم سليمه يقولها نحب على موديل تاع صالح صالح عنده بورسنتاج بعد بيناتهم دخليش هذيا او سامبا زيد الفازه نتاع المسيسك اي alors col classique ou col officiel et voilà c'est un mélange col classique et col officiel c'est un col Mao même Mao هذا وهذا الكلاسيك مع دي زيبانغل حطيتهم في الكوان وزيد لي بوتون بوا باللوح en bois جزء مكسر هكا demi manche 3 quarts c'est original vraiment سليماتك صح كل موديل محليها بالحق نحب هكا لي كرياتور اللي تبدا عندهم شويه هكا حاجه ديفيرونت او مثلا لا سيمتري مش العباد الكل يحبوا راهو بالحق خاطر ديما يعطينا ان كوتي tendance fashion différent il faut يعني هذا مانيش في بروفيل كلاسيك بالكل اي اما ريت والله تنجم معناتها انا هكا جو لا فوا افيك اون جوبون جين ولا افيك ان جين سامبل افيك ان بونطالون فوالا هذاك علاش انا قلت لي شوميز الاكثريه تحسهم يمشوا في اي بلاصه معناتها فهمت تقع ديما خفيفه السيلويت نتاعك معناتها مش حاجه بالحق سليمه يعطيك الصحه وهذه زيد سامباتيك هذه زاده دونك شوميز كامله باليدين فيها هكا فازه بوتون كالقلم الفلسه قلم كريون عرفت قلم نذكروا في المنيد اللي نقبل في المنيد اللي يبدا زلوا يتباعوا
لوجت بالقدا دونك هذايا كل ما هو الاوفيسيي اوفيسيي افيك على جنب برشا دي بوتون الوان نكسروا شويه دونك فلس ملونين على الجنب اليمين في المانش من الفوق زاده ما احلاها على الكتف وشويه على الكتف وتهبط شويه برافو وهذا والفلس هوني انفيزيبل داخلين فوالا بالبات مسكرين سي محلى زاد الشو موديل لا مازلنا معاك سليمه فاصل اشهري ونرجع معاكم في الماك دي ويكاند في الاتelier بيكم هذا لو ماك دي ويكاند في الحلقه القبل الاخيره للسيزون 7 قاعدين نتعرفوا على ماركه جديده كما العاده كما تعرفوا نحكيو على ستارليس سي اون مارك اللي يحبوا السواري حكينا على الاوريجيناليتي نتاع كل سوريه فريمون ياسر حلوين دي كولور اخترت انت بالعاني الابيض ولا كحل انت حبيت تاخذ الاولاد ابيض وكحل الاولاد ابيض وكحل البنات فما كان الابيض وكا افيك دي روبون دي بوتون حاجه فماش بلو فماش روز فماش بور لو مومون لا تحب تقعد في الابيض الله اعلم هي عندها سوريه بيضاء انا حاسه هذيك شنو مشيت الفيلم نتاعها فكرت في شانيل هكا شويه كنت باش نعمل دي كولور كل وحده ومثلا الاخرى صفراء والاخرى حمراء مي بيسكو جي با بوكو دو بودجي دونك قلت خلينا نمشي كله في الابيض وكا سا بو اتر زادا اي فوالا فيها راه ان بليس الابيض معناتها سي ستاندار فوالا كلاسيك لينوسانس لا وفي اللبسه سهل معناتها السوريه بيضاء احنا ديجا كنحبوا السوريه فوالا اكزاكتومون نكملوا مع هذيك شميس كلاسيك ديجا الكول نتاعها كلاسيك دي بوتون جون لي مانش بوفونت وي اي لي مانش بوفونت و قصيره خاب فيها بانس من القدام منه فوالا حاجه سامبل هذايا جو بونس بدينا مشينا للاولاد اكزاكتومون للاولاد بس سي بيان ديجا خممت في الاولاد يعني سي اون مارك للنساء والرجال انا حبيت ملون نعمل بنات بعد قلت عندي صحابي ما كانت وليد ما نحبش يديفيليو معايا فوالا حبيت والله ما احلاها الفازه والله فازه دونك نتصور اكثر عباد يشجعوكم هما الجماعه وي هما الاولاد ديجا تبعوا زوز معناتها من الاولاد سي بور تنكوراجي سا في بليزير دونك هذايا على زوز الوان كحله من التالي وبيضه من القدام وي وطويله شويه وطويله اي تستعمل شميز طويله الناس الاولاد اللي يحبوا خاطر هي تاي ال هذيك علاش طويله شويه فوالا شو ما لي تاي جوستومون اللي عندك سليمه الوغ في البنات عندي تاي اس كا زدت ما عملتش الغوند كان لي مانكا عرفت بنتي لو العالم ما فماش كان لي مانكا وجباتك واصحابك راهو والاس معناتها الاس لا هو اس وام شويه مش الاس على الام هي اخرج شنو نعطيك دوره لا والله تعرف شنو نفهمها خاطر انا زاد ا مي ديبو نتذكر ان جو فوزي كو لي بوتيت تاي اي ان فيت خاطر انا هكا نقول كي باش نلبس ولا وابخي حاجه غلطه دونك حتى لي مانكا في الاول تشريوهم صغار ياسر لي مانكا تاعكم تشريوهم تخدموا عليهم صغار وبعد كي يجيو لي كليون بعد الواقع غير هذيك تحسوا روحكم ديكالي دونك ليتاب السويفونت سليمه كبر هكا بديت في الاولاد بديت نكمل الاولاد سلكوها اكزاكتومون الوغ هذيك تتحل من تيلي هذه عجبتني هذه مستيلي هذيك تاع صالح فوالا صالح هذا دونك هذا التاليني فما دي بوطون هذيك القدامي هذا القدامي اما تتسكر من التالي اكزاكتومون دونك لازم شكون يسكر اكزاكتومون كيما شكون يسكر لي روبتي نسكر شوميزك فاز ولا تسكرها كل من تالي تلبس من قدام تتحل ولا ما تتحلش من قدام دونك فوالا دونك من قدام هكا اكزاكتومون واما تتسكر كيما كيما الطب فوالا كي البلوز سي اوريجينال الحقيقه سي لا سول لي نوار معناتها في الاولاد اسمعني عندها اون سيبل الحقيقه سي با بور مسيو تو الموند اكزاكتومون معناتها سي عندها اون سيبل تخدم عليها عبيد un peu trop branché disons عندهم un style هكا شويه يحبوا كستيل شويه ديكونتراكتي شيك ديكونتراكتي في الاولاد ما في الاولاد في البنات ساباس اما في الاولاد صعبتها شويه يا سليمه هوني بالحق عندك لا خلي قلت لك بالعزوز معناتها فما هكا وهكا فما لي دو هذيك شوميز بون خشينا شويه حاله عملت بات
avec une pâte noire فوالا على جنب بحذا الفلس هكا جونغ عندك لا تلبس لا كرافات لا بابي اي بالحق ما اي ça fait comme un peu cravate هي تحسها كلاسيك شويه هكا avec كوستيوم فازا il y a beaucoup de recherches سليمة بالحق عندنا دي ديتاي محليهم اي في كل هكا سبتيل يعني كي تقول في الشميز فينالمون مي اخذ قداش لا موديل يشبه الخوف وهذا بلوز او موان on va dire un peu classique هذا كذا ولي مانش فيهم نوار كل بومب نوار وهكا ديما تقعد لوجه على لي بوطون فوالا نوار ترانسبارون هذه آلة ديك ام داكور دونك الاولاد دلتهم ام هما شويه اوفر سايز تحسوا هما 3 ال و3 ام تري بيان برافو ما احلاها لا ماتير سي فلويد فما لي موديل كلاسيك ديما فما توش ديما فما توش للبنات وللاولاد يعني ما كنتش ريت كو تو ديفيلي مي بيتيتر ما شديتش لي ديتاي هذوما الكل توا كي نشوف فريمون بالحاجه نشوفوا لي ديتاي تقول فريمون كل وحده خدمت عليها كل وحده فيها واش قداش خدمت من شوميز بور هما 6 filles و 6 garçons اي ريت راهو 6 موديلات سي با ريان باش تخمم فيهم بالديتاي وكل شيء بالحق برافو وريت كي نقول لك كي تبدا عندك اون سيبل سي تري بيان راهو تنجم ما تخدمش انت ماكش معناتها مش لازمك تخدم للناس الكل انت لازمك عندك اون سيبل في مخك تحب تخدم عليها هي كهو سا سي تري بيان وهذا من اصعب الحاجات عند اون ستيليست كي تبدا عندك اون سيبل وانا ككليونت نقول تيان باش نمشي لسليمه خاطر نعرف اللي باش نلقى عندها شنو انا نحب دونك سا سي تري امبورطون باش تتبع الحكايه هذيا ما نعملوش حوايج للناس الكل راهو ما تنجمش دونك انا عملت توش هكا صغيره دونك عندك السيبل نتاعك عندك التوش نتاعك جوستومون عندك التوش ما فماش في تونس ماركه هكا بدات بلي الشميز هكا هو فما مش في ستيل هذا مش ستيل هذا بالكل سي ان ستيل اسي ديكالي جو تروف فما واحده جبتها اما بعيده ما سي با دو تو هو فما تاولي برشا عملوا لي شميز اما مش ستيل هذا تري مودرن سي تري ستيلي سي تري ستيلي اي سي تري مودرن وفما اون ريشيرش كبيره ومحليها ليدي سورتو مدع لي مانش ديمونتابل مدع الكات سا te donne beaucoup de look معناتها تنجم شي حاجه كيما قلت تخمم تلبسها برشا beaucoup de manière معناتها سا سي تري امبورطون وفما ان كوتي شويه ازياتيك تحسوا خاطر فما لو كوتي مدع لو كول اوفيسي لو كول ماو لا كوب زاده هكا اسي ستركتوري وانا حبيت كل شميز عندها الكول نتاعها عندها لي بوطون عندها لي مانش كل وحده وستيلها ما نحبش كلهم هي تو بشوي كل مره حتى تو تبدا تعمل دوتر موديل راهو بشوي هذوكم لي زيدي الكل ليكا باش تولي تبع تولي عندك ان فيل كوندكتور لا عندي كوليكسيون اخرى نقول لك نتصور اللي ديجا عندك وحد ما خرجتش باش تعملها ما سيغتانمون راه عندك دي موديل قاعده تخمم فيهم سيغتانمون اما بوتيتر من بعد والا نجم نوقف على شميز ونعمل حاجه اخرى دونك با فورسيمون دونك اخترت السويري يعني تنجم تمشي انا نحب نكمل في لي شميز اما حتى الفيلينغ هي تو بور لو مومون اما قاعده نخمم عندي تو من بعد الديفيلي اللي ريتني فيه قاعده نخمم في حاجه اخرى معناتها كلها ولاد داكور حطينا ظهرت لي ستيل هكا ما نعرفش بوركوا كي نشوف حوايجها نقول علاش ما تمشيش بور دي بونطالون بور دي بيرمودا بور دي تروك هكا اسي ديكالي يمشيو برشا مع السويره هذو معناتها لي سو جونغ دو شوميز دوتون بلوس اللي الاولاد ما عندناش ماركه للاولاد يعني حتى في لي ديفيلي ديما ما فماش يعني عندنا شان 3 وثلاثه اللي عندنا ولاو يعملوا للنساء يعني هذوكم هما بداو بالرجال ومن بعد يقول لك فينالمون ما فماش دوموند دونك نمشيو للنساء دونك جوستومون مي ان برودوي كيما هكا يخرج فاسيلمون للاولاد يحبوا السواري حتى البنات زاد يحبوا حتى البنات مش قلت تحب تو سبيسياليست في حاجه اخرى تحب كل شيء راي انا معاك نقول لك حاجه كامل للبنات انا علاش البنات زاد تحرمهم من دي موديل هكا كامل الاولاد خلي البنات وزيد حتى صغيرات بوركوا با الي فام غونت خرجنا بالاس راهو سليمه يذولي عاد زاد باش نعمل معمل انا وعلاش ليه هذا المطلوب
هذا المطلوب. beaucoup de succès سليمة يعطيك الصحة. Merci pour l'invitation. Merci يعطيك الصحة. Bravo, un très joli modèle, une marque محلاها. Je suis fière de toi, fière de صالح زيدا. نسلموا عليه نقولوا نتقابلوا غدوة. Merci Rossi. Merci beaucoup يعيشك. un grand cœur, un grand je remercie العباد الكل. بالحق expérience ياسر محلاها différente على les expériences اللي عملتها شوية في الميديا الآخرين. Donc la radio c'est un peu différent. Très intime. Voilà, c'est très intime. و je remercie l'équipe technique الكل. محلاها saison نقولهم بالحق هوني كالعائلة et vous êtes une équipe très professionnelle. و voilà. محلاها saison bien qu'une saison très difficile. Très difficile. Très spéciale. ما كانتش سهلة بالكل. بالحق والحمد لله. حتى pour adapter les sujets ما كانتش كنا سهلة بالكل يعني. كنا نذكر نوزنوا لي سوجي شنو ما احنا والسيتواسيون احنا والمود نتاع العباد نقولوا باش نحكيوا لهم على هذا هما هكا مي الحمد لله ان شاء الله كنت عطيت نصايح باهيه للعباد الكل. ميرسي على العباد اللي بعثوا لي ديما سور انستغرام ويشجعوا فيا ونقول لهم ميرسي بوكو زيد لعائلتي. ميرسي بوكو لعائلتي راجلي لحميتي زيده نحبهم برشا لحمويا الناس الكل. ونحب نقول لكم بالحق ردوا بالكم على رواحكم. جوست انا هذا ان ميساج لكم انتم. انا راني خسرت 10 عباد من عائلتي اكوز معناتها من الكوفيد. راهو كي نقول لكم 10 بيرسون راهو سي حاجه يا ربي ان شاء الله ما تحسها حتى عبد. راهو سي تري دونجورو وتعرف انت شفت معك وعشت معك نحب اي جو فولي تو ريميرسي جوستومون على هذا خاطر نعرف اللي tu as beaucoup de décès في عائلتك ونكلمك وتقولي نجي كمان يعني سيتي با سهل. نعرف كل مره نقول لك روسي اي ونقول لك ليه مثال باش نجي وكل شيء. نحب نقول للعباد راهو 10 عباد في عائلتك راهي حاجه ياسر خايبه. جوست حط روحك واعرف البس الماسك نتاعك كي تتذكر الميساج هذايا هكا هاو. هذاك شنو نحب نقول لكم ردوا بالكم على رواحكم لو ماكسيموم. ميرسي روسي ميرسي بور تو يعطيك الصحه. نتقابلوا غدوه افيك ليكيب نتاع نهار الاحد وغدوه نذكر اللي باش تكون اخر حلقه في الماك دو ويكاند سيزون 7. ميرسي ا توت ليكيب شهيه طيبه. باي باي.